تسلا، تسلا، تعا حبيبي، تعا. تسلا تعا حبيبي، يلا. شو انك حمارة؟ لك انت شو كنتي متوقعة من هالواطي؟ بيلبق له يكون الرجل الخطأ. كم مرة حذروكي، كم مرة حذروكي. الوقح، أنا شو مفكرة أنه بيغار علي ويمكن يكون عشقاني. أنا جحشة، أنا جحشة. بتعرف يا دون جوان زمانك ما بيلبق لك مقالة بالمجلة، أنت لازم يحطوا صورتك ويفضحوك بالإعلانات. واحد واطي، أنت من وين لك العواطف، من وين؟ طيب ما دام هيك أنا رح أمشي، معناتها عندي اجتماع الصبح، ما بدي نام متأخرة. وأنت هلأ مانك رايق بنوب. مو ماني رايق بالحقيقة، شكله حل التعب، واليوم كان يوم طويل. تمام حياتي، أنت ارتاح معناتها. خليني وصلك. حمارة أسيل، أنت ما بتعقلي، مستحيل تتعلمي، غشيمة. شو رح تساوي؟ الحرق أحسن شي. تصبح على خير. تلاقي الخير. طيب بشوفك. بشوفك. قال عشقان، قال شو هالعشق؟ ما شايلني من أرضي حتى. تسنيم؟ ايه؟ رجعت من زمان كمان؟ أسيل؟ أسيل؟ أسيل احذري مين شفت. أسيل حبيبتي، انت منيحة؟ ايه كنت نايمة. يا العشاء ما كان منيح؟ لا مو هيك، ما رحت على العشاء مع عمار لأنه أهلي إجوا فجأة. يي مو مشكلة. ايه وشو صار بعدين؟ يعني ما قدرت روح لهيك ما صار شيء أبداً. أنا رح نام غصون، بنحكي بكرة. طيب مو مشكلة حبيبتي، نامي ارتاحي وبكرة بنحكي. تمام، تصبحي على خير. تصبحي على خير. الأضوية شاعلين وما في حركة. على مين كنت عم تعوي؟ غصون كانت هون ولا أسيل؟ مين شفت أنت؟ قلي لشوف مين شفت. هزلي براسك. طلعت غصون. هلأ عرفنا على مين عم تعوي. معناتها أسيل ما رجعت من العشاء. يلا روح. ايه بحق لك، تسلى، يبعت لك حمى. صرنا نص ليل إذا بدكن، عيب، جيران بلا أخلاق. جاي عبالي نتفك.